كامل الكتروني عن طريق تطبيق، تقدر تشوف الوزن بالضبط بالملي، شنو القهوة، شنو مقدار الماء، انسيابية القهوة، الاستخلاص، كله عن طريق الابليكيشن. سعر الجهاز اعتقد من 85 ل 125 دينار على حسب البراند اللي قاعد يركبونه، وفي ناس قالت على 190 دينار، وهو سعره في المصنع 35 دينار، بالنسبة ب 48. 48, okay. How many color we have? One color. One color only, include the glass and everything? No, without. Without. And this one? No. فقط باللون الأسود. هذه مواصفات هني البخارية اللي في كل شيء. تايب سي. هذا هو الجهاز. اوكي. في مخمة مسوين عليها دعاية سعرها 75 دينار. We sell? How much? How much? $31. $31. 10 دنانير. قيمتها 10. اوكي. هذه هي. فراح انزلها $31. وراح انزلها على 20 سنت. نصير نصاب مرات. 19 دينار. 19 KD. اوكي. 19 دينار وعليكم بالعافية. زين ابو عواد، وين منتجنا اللي قلت بتنزله؟ وين الخلاط اللي بيكسر الدنيا؟ خلنا نفطر، صارت الساعة 8، المفروض افطر الساعة 7.